الصبور الشكور العفو الغفور يفيض الخير على الناس فلا يشكرون ويصيبهم شيء من الضراء فيجزعون ولا يصبرون ويعطيهم من فضله فيجحدون ويمنعون وقليل من عباده الشكور. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بين للناس صبر الله تعالى على عباده وهم يؤذونه فقال ما أحد أصبر على أذى يسمعه من الله تعالى إنهم يجعلون له ندا ويجعلون له ولدا وهو مع ذلك يرزقهم ويعافيهم ويعطيهم. صلى الله عليه وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، مع كثرة ضغوط الحياة على الإنسان وتفاقم الأزمات وتتابع البلاء يفقد بعض الناس توازنه وتتسلط الشياطين على أفكاره وآرائه وتحرفه من حالة الرضا عن الله تعالى إلى حالة السخط وتنقله من الصبر إلى الجزع وربما جاوز ذلك فانفتل من الإيمان إلى الشك والجحود والاعتراض على القدر والسخرية به فيوبق نفسه في الآخرة ولم ينل بسخطه وشكه واعتراضه وجحوده شيئا من الدنيا، بل قد يفقد المزيد منها عقوبة من الله تعالى له على عدم الصبر في البلاء وسخطه من القدر والقضاء. وحكم الله تعالى في أقضيته وأقداره لا يحيط بها ملك مقرب ولا نبي مرسل، والقدر سر الله تعالى في خلقه وقد أعجزه سبحانه به. ولكي يحسن المؤمن نفسه من السقوط في هذه الأوعية المهلكة فإنه لا بد أن يتذكر نعم الله تعالى عليه فيما مضى من حياته وفيما يعيش من حاضره، فإنه سيجد نعما لا تحصى. وفي القرآن الكريم يذكر الله تعالى عباده المؤمنين بنعمه سبحانه عليهم بدءا بقدوتهم من الرسول عليهم السلام فذكرهم نعمه وأمرهم بشكرها، وخاطب نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم يذكره بنعمه عليه فقال سبحانه ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. وفي مقام آخر خاطبه سبحانه وتعالى ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. وسبب نزول هذه الآية جاء في حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سألت ربي مسألة ووددت أني لم أسأله فقلت يا رب كانت قبلي رسل منهم من سخرت لهم الرياح ومنهم من كان يحيي الموتى قال ألم أجدك يتيما فآويتك ألم أجدك ضالا فهديتك ألم أجدك عائلا فأغنيتك ألم أشرح لك صدرك ووضعت عنك وزرك قال قلت بلى يا رب. رواه الطبراني وصححه الحاكم. ويلاحظ في آيات التذكير بالنعم في سورة الضحى أن الله تعالى أعقبها بقوله فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. وهذا يفيد أن تذكر النعم السابقة يقود العبد إلى شكرها ويكسر غرور النفس وعجبها. ومن شكر النعم الالتفات إلى الضعفاء لرفدهم في ضعفهم وإعانتهم على نوائبهم مع كثرة التحدث بنعم الله تعالى وإظهار أثرها على العبد شكرا لله تعالى على نعمائه. وفي حديث عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أنعم الله عليه نعمة فإن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. وفي حديث آخر فإذا أتاك الله مالا فليرى عليك أثر نعمة الله وكرامته. رواه النسائي. وفي سورة الشرح عاقب الله تعالى تذكير النبي صلى الله عليه وسلم بالنعم
التي أنعم بها عليه قوله تعالى: فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا، مما يدل على أن تذكر النعم السابقة في حال البلاء الواقع يشرح الصدر ويزيل الهم والغم، لعلم العبد أن اليسر سيكون بعد عسر. وما أعظم هذه التسلية الربانية للعبد. وفي تذكير المؤمنين بنعمة الإيمان التي هي أفخم النعم وأعظمها وأجلها وأنفعها، قول الله تعالى: الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. وفي التذكير بنعمة بعثة خاتم الرسول صلى الله عليه وسلم، قول الله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، لنعلم أن ما نعيش من طمأنينة الإيمان وسكينته وربيعه نعمة من الله تعالى، ولو بقيت وحدها للعبد وفقد أهله وماله وولده والدنيا كلها لكان بقاء إيمان نعمة لا تقدر بثمن. فكيف إذا استحضر العبد أن الله تعالى إنما يبتليه ببعض البلاء ويمسه بشيء من الضراء ليكفر سيئاته ويرفع درجاته ويدله على مرضاته وينبهه من غفلته ويعيده على صوته. فالابتلاء للمؤمن نعمة إن صبر واحتسب، وهذه النعم العظيمة تستوجب تذكرها باستمرار والتذكير بها وشكر الله تعالى عليها. وذكر الله تعالى عباده المؤمنين بنعمة الأخوة الإيمانية والألفة والمودة فيما بينهم. وقد كانت العرب قبل الإسلام مفرقة وممزقة تتناحر فيما بينها ويسخرها الفرس والروم لمصالحها، وأخوة الإيمان لا تعدلها أخوة ورابطتها فوق كل رابطة. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وهذه النعمة تستوجب شكر الله تعالى عليها والمحافظة عليها بالولاء للمؤمنين ومحبتهم بالله تعالى ونصرتهم ونجدتهم. أيها المؤمنون، الشرائع الربانية نعمة من الله تعالى تنتظم بها حياتهم وتحفظ بها حقوقهم وتراعى بها مصالحهم ويتعايشون على الأرض بشر منه سبحانه وتعالى. وهذه الشرائع من الإيمان أن الإيمان أعمال، لأن الإيمان أعمال. وقد ذكر الله تعالى عباده المؤمنين بنعمة الشرائع المنزلة والأحكام المفصلة التي يسيرون عليها في حياتهم ويطبقونها في بيوتهم ومجتمعاتهم فينالون خير الدنيا بتطبيق أحسن الأحكام وخير الآخرة بالطاعة والامتثال. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. وذكر الله تعالى جملة من أحكام الطلاق والرجل والعقل فختمها بقوله: واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. ولولا شرائع الله المنزلة وأحكامه المفصلة لضل الناس وضاعوا كما ضاع أصحاب القوانين الوضعية البشرية التي تنضح بالظلم وتفيض بالفساد ويغيرها أربابها كل حين، لأن العقل البشري قاصر عن الإحاطة بحاجات الناس كلهم وعاجز عن إقامة العدل بينهم، وهو أصغر من أن يرعى مصالحهم كلهم. ولما ذكر الله تعالى جملة من أحكام المواريث ختمها بقوله سبحانه: يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. ونعمة تنزل الشريعة على الناس تستوجب شكر الله تعالى عليها والتمسك بها والتحاكم إليها وعدم الحيدة عنها، وإلا كان النقص والضلال والخسران. ولا يحرف الناس عن شريعة الله تعالى التي أنزلها إلا من صدف عنها واستنكف منها وحسد أهل الإيمان عليها، ومنهم كفار أهل الكتاب الذين يسمعون جهدهم لصرف المؤمنين عن دينهم وحرفهم عن شرائع ربهم سبحانه وتعالى. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل
وكذلك أهل الأهواء والشهوات التي تحول الشرائع بينهم وبين شهواتهم، فيريدون التخلص من الشرائع لنيل مآربهم وإشباع شهواتهم، ويريدون الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. فحري بالمؤمن أن يشكر نعم الله تعالى عليه إذ دله على أحسن الشرائع وأتمها، وأن يتمسك بها وألا يستبدل بها غيرها صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.